في ناس لما بتحب بتخاف إن هي تخسر فبتتعلق، وفي ناس لما بتحب بتتحول لمراقب لمهووس وممكن حتى قاتل متسلسل. شخصيتنا في فيديو النهارده وهي جو جولبرت من مسلسل ومش عارف لو قلت جولبرت دي صح ولا لا. الشخصية دي هو المراية للحب المشوه، للعلاقات اللي بتتدمر بدل ما بتتبني، العلاقات اللي بتدمرك وتأذيك بدل ما تبنيك وتحسنك. وهنا هل انت بتعرف تحب ولا بتتعلق؟ وهي دي فكرة الفيديو من الأساس. هنتكلم أكتر عن الحب والتعلق والهوس وجو جولبرت الشخصية اللي عليها الموضوع ده من الأساس. مين هو جو جولبرت؟ من أول نظرة هتشوف جو جولبرت هتقول إن هو راجل هادي مثقف مهتم ولطيف، بس ورا كل ده عقل بيدرسك بيراقبك بيفكر يسيطر عليك بأي شكل. هو مش بيحبك، هو عايز يملكك، عايز حرفيا يتعامل معاك على ان كل حاجة في دماغه هو انت بتعملها. وده حرفيا فكرة ان هو عايز يمتلكك ويتحكم بيك حرفيا ويرخي شخصيتك. عنده القدرة انه يخليك تحبه، وبعد ما تحبه يدفنك ويدمر حياتك ويخليها حياة سوداوية. جو مش طلع فجأة، هو نتيجة طفولة مشوهة وعلاقات سامة ونقص كبير في الإحساس بقيمته. وهنا هشرح لك مراحل الهوس عند جو وبعدين هنرجع لطفولة جو، وعايزكم تركزوا في الفيديو في النقطة دي. خطوات الحب اللي جو بيعملها ومراحل الهوس عنده بتبدأ بإعجاب، وبعدين بتتحول لفضول، وبعدين بتتحول لمراقبة، ومن هنا بيتحول لتعلق، وبعد كده المرحلة الأسوأ وهي مرحلة الامتلاك، وبعدها مرحلة التدمير. خلينا نرجع بشكل بسيط. نبدأ بجو بيبقى عايز يعرف البنت، يطمن عليها، وبعدين فجأة يتجسس عليها، يدخل حياتها ويتحكم فيها. ولما يحس ان هي مش بتكون ليه بيبدأ يشوفها خطر على نفسه ويخلص عليها. جو مش بيحب الأشخاص، هو بيحب الصورة اللي هو رسمها في دماغه. ومن هنا هنرجع لماضي جو. أنا مش هطول في شرح الماضي بتاعه، بس حط خط تحت اللي أنا هقوله. جو جولبرت وهو صغير أو أبوه وأمه علاقتهم كانت دايما زبالة. دايما أبوه كان بيضرب أمه ويعاملها أوسخ معاملة من غير أي ذرة مبالغة. ولما أبو جو وأمه كانوا يتخانقوا كان جو بيستخبى في الخزان. في مرة من المرات جو لقى المسدس اللي أمه كانت قايله له عليه، فخد المسدس في عز ما أبوه بيتخانق مع أمه وقتل أبوه. أمه أول ما عرفت الحوار ده اتصدمت، إيه اللي أنت عملته ده يا جو؟ بس في الأول وفي الآخر حضنته وقالت له عادي مش مشكلة. أول ما قالت له عادي مش مشكلة حس بالراحة والأمان. فجأة رمته في دار أيتام وتخلت عنه من غير أي ذرة مبالغة، وكان دايما مقتنع إن أمه هترجع بس ما كانتش بترجع. عاش أيام صعبة في دار الأيتام، كانوا بيتنمروا عليه وبيعاملوه أوسخ معاملة حرفيا، شبه الهفا اللي بيبقى في ابتدائي دايما اللي بيتضرب على الطلعة وعلى النزلة يعني. المهم نفس الفكرة اللي جو عانى منها حرفيا. جت واحدة فجأة كانت بتعامله معاملة كويسة جدا في دار الأيتام وكان متعلق بيها جدا. بس حطوا خط مهم هنا، عشان كان في حد هي بتحبه كان بيعاملها أوسخ معاملة، فهي تتضايق، بعدين يقول لها أنا بحبك خلاص ما تزعليش، ففي الآخر ترجع له وفي الآخر يعملها أوسخ معاملة. لحد ما في مرة كان جو في إيده إن هو يقتله ويخلص منه ويزقه من على السلم، بس جو خاف وتردد، وبسبب الحوار ده جت في مرة عاملها معاملة وسخة وأذاها لحد ما سابت الدار ومشيت. وجو فضل محبوس في الدار وبيعاني من أيام صعبة جدا من الوحدة ومن المعاناة، ويدوب كان عنده ناس يعرفهم في الدار يدوب حرفيا، لحد ما جو طلع من دار الأيتام. وأول ما عرف إن هو يطلع دور على أمه في كل مكان وقدر إن هو يوصلها، واكتشف في الآخر إن هي اتجوزت حد تاني وخلفت عيل تاني وتخلت عنه، ومن غير أي ذرة سبب انتهت الطفولة بتاعت جو. ايوه مفيش اي مشاهد عن كده. ايه الفكرة اللي انا عايزها من كل الطفولة اللي انا حكيتها لك دي؟ واحنا صغيرين دايما احنا ممكن نكون مش قادرين نعبر لاهلنا او لحد احنا بنحبه عن مشاعرنا، فبنخاف ان احنا نخسره، بينما المفروض ان انت تعبر بشكل طبيعي عن مشاعرك. فانت ممكن تخاف ان حد معين يتخلى عنك، فبسبب تخلي حد عنك او بسبب انك خايف ان انت تعبر بحرية او خايف من اللي قدامك في الاخر يرفضك، النتيجة بتتحول لانك تتعلق. بالضرورة ممكن من طرفين او من طرف واحد، بس العبرة واضحة، انت ممكن تتعلق وممكن هنا توصل لمرحلة الهوس. ودي كانت فكرة مهمة جدا في الفيديو، يا ريت تكونوا فهمتوها لان هي فعلا مهمة، وده هدف الفيديو اصلا. دلوقتي بعد ما انا شرحت لكم التعلق وازاي التعلق ده اتولد وجو وماضي جو، هشرح لكم بشكل سريع جدا علاقات جو بشكل مبسط وبشكل خفيف.
اول بنت جو حبها كانت كانديس. كانديس حرفيا ما كانتش بتحبه، كانت بتاخده على قد عقله وتحسسه قد ايه هي بتحبه، لحد ما حرفيا كانت بتخونه مع اللي يسوى واللي ما يسواش. اي حد كان يبص لها كانت بتخونه معاه، يعني حاجه يعني قمه يعني. وفي الاخر لما جو عرف الحوار ده ان هي ما بتحبوش، شاف حد هي كانت بتخونه معاه وقرر ان هو يقتله. بعد ما جو قتله، جو حاول ان هو بدل ما يتخطى كانديس ويفهم ان هي ما كانتش بتحبه اصلا ونعيش حياه عاديه، لا معرفش يعمل كده. فالنتيجه الحتميه انه قرر انه يحاول يقتل كانديس او ياخدها في مكان معزول ويعبر، بس هو معرفش، فبالتالي خبطها وافتكر ان هو قتلها ودفنها. بس الحقيقه ان هي فضلت عايشه. ده للموسم الثاني. ندخل على الموسم الاول عن شخصيه بيك. ابوها كان بيعاملها برضه معامله زباله، ودايما عندها شك في نفسها وما عندهاش ثقه في نفسها وشايفه نفسها قليله، وده كان بيؤدي في الاخر ان هي تحب ناس قليلين او ناس سرسجيه يعني، او باختصار ناس اقل منها، وكانت بتقع في علاقات زي الزفت وما كانتش حرفيا تايهه. ولما جو جيلبرت دخل حياتها ولعب على نقطه ضعفها وحسسها بالامان، اتعلقت بيه وحبته، لحد ما اكتشفت ان جو عشان يحببها فيه قتل شخصيتين هي كانت بتحبهم جدا. جو جيلبرت بعد ما هي اكتشفت حقيقته زعلت جدا وحاولت ان هي تخبيها، بس لما عرف ان هي عرفت خباها في القفص، ضحكت عليه وعملت اي حاجه عشان تهرب. واول ما هي طلعت من القفص شتمته وقالت له قد ايه هي بتكرهه وقد ايه هو مؤذي، اتعصب وقتل. الموسم اللي بعده شخصيه لاف كانت بنت مثاليه بالنسبه لجو، لحد اما في الاخر نجري الاحداث جو اكتشف ان هي زيها زيه، بتقتل عشان الحب ومستعده تقتل عشان اي حد هي بتحبه زي ما جو بيعمل. جو ما حبش الموضوع ده، معرفش ازاي يعني. مع العلم لاف قتلت كانديس بقصه وحبكه مثيره يعني، لان الموسم الثاني والثالث مواسم كويسه في رايي الشخصي يعني، بس احنا عايزين القصص باختصار. قتلت كانديس لاف البنت اللي هو حبها في الموسم الثاني، قتلت كانديس اللي هي كانت مزعجانه اصلا من الموسم الاول يعني. وباختصار شديد يعني اكتشف حقيقه لاف وعرف قد ايه هي مؤذيه، واتجوزها وخلف منها، وعاشوا حياه عاديه جدا في الموسم الثالث ومن غير اي سبب. بعد ما جو زهق من الحياه، لاف قرر انه هو يحب واحده انا هقول عليها نكره ومش هتكلم عنها ومش هدي حقها لان هي شخصيه يعني ما اعرفش. المهم ساب لاف اللي هي بتحبه وشبهه وراح يحب واحده يعني شغاله في مكتبه منظره يعني انا ما اعرفش ابص في وشها اصلا يعني. المهم من غير اراء الشخصيه، انا اسف اني دخلت رايي الشخصي في القصه يعني. المهم حبها وتعلق بيها لدرجه انه حاول انه هو يتخلى عن لاف عشانها، لحد ما لاف هو خانها وفعلا حاولت ان هي تقتلها بس رفضت، وحاولت ان هي تقتل جو، ففي الاخر جو قتلها وتخلى عنها. الموسم الرابع البنت دي راحت في حالها، جو جيلبرت راح دور عليها وفي الاخر لما لقاها قرر ان هو يسيبها بكل بساطه، لكن الحقيقه هو ما سابهاش ورماها في قفص واذاها وحرفيا كانت عايشه في عذاب نفسي احسن. ظهرت شخصيه كيت شخصيه قويه، ابوها من الناس اللي عندهم سلطه، مش بتحب ابوها عشان كان ابوها وسها بشكل غير مباشر، وكانت السبب ان هي تقتل 1000 طفل من غير اي ذره مبالغه، وده اوسخ مليار مره من اللي جو عمله يعني. هي قتلت 1000 طفل وحاسه بتأنيب الضمير وخلاص بقى هي تابت يعني. المهم شخصيه قويه وانا اتعلقت بيها جدا في الموسم الرابع، وعلاقتها مع جو كانت حلوه جدا في الموسم الرابع، لحد ما في الاول وفي الاخر جو حاول ان هو ينتحر. طبعا انا ما اتكلمتش عن اي حاجه في الموسم الرابع، وده واحد من المواسم اللي انا بعشقها يعني، ما فصلتش فيه كتير. واتجوزها في الاخر، وفي الموسم الخامس ابتدت ان هي تكتشف حياته اكتر فاكتر وتكرهه، وظهرت شخصيه هسميها النكره 2 من اكتر الشخصيات اللي انا بكرهها. شخصيه تنحى ما فيهاش اي روح الجمال، ظهرت كاي رشق حبكه واجندات نسويه. في الاخر كانت بتدور ورا جو مع ناس على ريدت عشان كانت بتحب بيك ومتعلقه بيها، عشان بيك قالت لك كلمتين اتعلقت ببيك وزعلت عشان ماتت، لحد ما في الاخر بكل اختصار عشان مش حابب الشخصيه دي بكروتها شافت جو حاول وقربت منه فحبته واتعلقت بيه، وبعد ما حبته واتعلقت بيه شويه تشك شويه لا، لحد ما ظهرت الارض. المهم قالت لها اي كلمتين عافيه زو، احنا النسويات بنحب الراجل اللي يعلقنا ما انتوا اللي حمير وكنت عارفه ان هو متجوز وانتي بتدوري وراه يعني انا مش فاهم يعني. المهم لحد ما في الاخر راحت وانتقمت من جو، وانتهى بيها المطاف بعد ما ضحكت عليه وراحت معاه في مكان وهو في عز ما هو بيحبها وعايش معاها احلى حاجه. ظهرت حياتها وان هي حاولت تقتله فهو حاول يقتلها. مع العلم في نقط عايز اقولها، كيت اترمت حرفيا في مكان
والع مضروبه واخده طلقه وفي الاخر طلعت حيه، ودي حرفيا رجلها كعب رجلها مكسور، وجو خنقها يعني حرفيا وضربها ضرب المفروض تموت، وخنقها في الميه وما ماتتش، وفجاه رجعت وقالت له قد ايه انت انسان وحش، وحاولت ان هي تقتله، بس بدل ما تقتله ضربته في عضو مهم، والمهم جو جيلبرت ما عادش راجل خلاص، يعني خلاص العضو المهم اتضرب يعني. المهم جو جيلبرت في الاخر اتحبس وبقى وحيد، والحاجه اللي طول عمره خايف منها لقى نفسه ان هو محبوس فيها. في الاخر بعد ما لخصت لكم القصه بشكل سريع ومبسط، نوصل لاهم نقطه. ايه الفرق ما بين التعلق والحب؟ الحب ببساطة هو ان يكون في حد بيحركك وبيحبك، وفي مساحة بالثقة والامان، مش محتاج ان انت تراقب او ان انت تملك الحد، او ان انت ببساطة تمتلكه زي ما جو جيلبرت كان بيحاول يعمل. فده بيخلي ان الحد ده بيريحك وانت بتريحه وتسندوا لبعض. لما تحصل مشكله بينكم، انت تقول عنه كلام وحش وهو يقول عنك كلام وحش، بس هتقدروا ان انتوا تتصالحوا عادي جدا عشان انتوا فعلا علاقتكم كويسه. اما التعلق ده بيخليك انت دايما عايش في قلق، دايما خايف تخسر اللي قدامك، دايما عايز ان انت تسيطر عليه وتتحكم بيه. ممكن حتى يكونش بينك وبينه اي حاجه، بس انت حرفيا مجرد متعلق بيه ومفيش بينك وبينه اي حاجه، يعني لمجرد ان انت رابط صوره معينه عنه، وده بسبب ان انت خايف ان انت تعبر، خايف ان هو يرفضك، فبتدخل في قصه معقده جدا. دي عايزه لها فيديو لوحدها لو حبيت واعمل فيديو عن الموضوع ده. فباختصار الحب هو بيكون راحه وامان، ممكن تحصل مشاكل بس في الاخر المشاكل بتتحل. اما التعلق هو خوف دايما من الخساره، خوف دايما من انك تخسر اللي قدامك، فبالتالي بيكون عايز تمتلكه وتتحكم بيه 24 ساعة. زي ما انا قلت لكم ليه بنتعلق بالشكل ده احيانا، لان ده جرح قديم محتاج يتحل. ازاي تحله؟ عن طريق ان انت تحاول ان انت تعبر بحرية وتخلص من عقدة الرفض عن طريق المواجهة ببساطة شديدة يعني. وبس بعد ما شرحت لكم الحب وكل ده، عايز اقول حاجة في الاخر. جو جيلبرت مش غريب عننا، هو في الاخر بيعكس جزء مهم جدا فينا كلنا، وهو جزء الحب والتعلق. بس المهم هنا ان احنا نختار نحب بوعي مش بهوس. فكل مرة كنت فيها متعلق مش بتحب، اكتب لي في كومنت يعني هل اتعلقت بحد قبل كده يعني، وهل وصلت لأي حاجة من درجات التعلق، وهل الفيديو ده فادك عامة ولا لا، واشترك في القناة واعمل لايك.